شوش. الضجة صارت على قلب العالم، انا رتب الحكي بيها. تعالوا ال scope مال ببجي الجديد، نمضي وتبقى بصماتنا. عبد الله الجبوري والنعم منك. بيكم ما شايفين فندق، مو قصة ما شايفين، احنا العراقيين نكيف، نفرح من نشوف هيك شغل جبار وحلو يليق بعراقنا. احنا نستاهل الاكثر، بس شوية شوية. دائما اي شيء حلو انقلوه بصورة ايجابية. العراق يستاهل والله، احنا نعلم العالم بالكعبة. تعالوا اشوفكم الجو. السلام عليكم حبيبي، تاج الراس. هذا السونار حتى وظائف الكبد هم يطلعها. هنا عندكم اللوبي ما شاء الله، كل شيء مدروس بحسابه، ترتيب والنظافة كارثة. شنو عود عبالكم الدقمه مال المصعد هنا؟ لا حجي، هسه شدوس ما افتهم والله. حبايب ما متعلمين على السوالف. تعال تعال فتح هذا. هسه شلون ادوس بيا طابق؟ ما دا اعرف. الطابق الرابع. على الكلام؟ ما يمكن. نريد نروح للمطعم. عرفنا شلون نستخدم المصعد. ما شاء الله، باعوا ال view، ال view يخبل وبغداد تجنن. الفندق ولا غلطه. شنو جنابك تشتغل هنا؟ عندك مناشده تحب توصلها لحد؟ يعني مناشدتي فد 6 سنوات ونسولف بهالموضوع ان شاء الله بالمناشده. تفضل عزيزي. اهلا وسهلا. احنا نكيف من نشوف هيك شيء حلو. هاي واجهه بلد. ترى احنا نستاهل اكثر من كل الكره الارضية. العراق يعلم العالم. شوية ناخذ لنا جولة سريعة. منين ما تندارون اكو view. تعالوا. انا بس اريد اعرف شغله، نهاية المسبح ان شاء الله وين تنزل؟ بالفراهيدي؟ شلالكم من هنا. اجمل مكان بالعالم هي بغداد. باي، بنقيم الاكل اللي موجود في فندق قلب العالم. تعالوا، خوفتني. شلونك حبيبي؟ فدوى قلبك. فتح المطعم. تفضل، اكيد تفضل. غالي لو رخيص؟ ما ادري. في مال الله. لا لا، تفضل تفضل. لا مو انت غير تقول لي غالي لو رخيص. عيونك يكون رخيص. وين هو المنيو؟ ما ابغى شيء على الميز. هذا المنيو عندكم، اول طلب سمك هنا اكو، ثانيا اللحم. وين المنيو عمي؟ اكو ورقة شيء هنا. حتى اللفة اذا ما طيبة ال view طيب. هاي القعدة صدق واحد بغداد. ها شنو؟ خاولي؟ لا قبل ما تفيد. شنو السكينة ضار بيها بولش؟ ذب المي، انا ما لي علاقة، انت المسؤول. اغرقل المطعم. افتح حجي، هنا كلك وافينا معوجين الجماعة. لازم البس نظارات. شنو هي مالتك؟ هي دعوفنا هنا. ايه تفضل. التوست والخبز اللبناني. زبدة مع خبز التوست والخبز اللبناني. عود ليش شوكتين تحطون؟ ما تزعج التوستايه؟ طبعا. لمسات هيك بيها فلوس. شلون ياكلوها؟ يسووها بسكينة بالتوست لو عادي هيك؟ مشان ما نزعج التوستايه. شلون فكرة؟ عاش ايدك، توست طبيعي وزبد. يابا السلطة وين؟ الحاج الرقم. شو اسمها هاي؟ وسابي بال Caesar. السلطة الخضراء. السلطة الخضراء. مانجو، مفروض ريز، فاصوليا، افوكادو مع الطماطم الكرزيه وبارميزان على الوش، صوص الخردل بالعسل، honey mustard. كل اللي ذكرتهم فلوس معوجين. كلهم موجودين هون. ايه بس الالوان كلها متوفرة، هاي تنخبط وتنأكل. انا رتب الحكي اذا لا سعادة. عاشت ايدك، رتب لي الحكي. حد يباوع. هاك ابو الشوش. لا لا، هاي شنو هذا؟ يعني fresh مو طبيعي. لا ماكو شيء، 10 من 10 والله. هاي مانجا حبايب قلب. هاي شنو هاي؟ صمونه معوجة. salmon، wow، سمك سلمون. الاغنياء يقولون salmon salmon. نجرب ال salmon salmon. يعني انا ما احب السمك حبيتها، 10 من 10. جرب البرجر حبايب قلبي. طيبة كلش بس الصلصة قليلة، بس الصلصة بالهمبرجر شوية لو مكثريها أفضل. هي هيك ما أعرف رأيي. هاي الكولسلو صحيحة، الأكل ولا غلطة. شنو نوع التمن؟ بسمتي. ما تعرفون شنو نوعه؟ يمكن أنا صاحب المطعم مو؟ حبايب قلبي، لهنا انتهت رحلتنا ويا فندق قلب العالم. إلنا فيديو ثاني، خل اشوفكم ال view بالليل. شوفوا حبايب قلبي، هذا ال view بالليل مثل ما تشوفون ما شاء الله.